السلام عليكم. التجنيد الإلزامي، رجع التجنيد الإلزامي من عمر 19 إلى 45، بس عندك من عمر 19 إلى 30 الله يستر، راح تشتغل بالفيس كل شوية check in @معسكر الرشيد، ويكتب لك عليها تدريب time ويا الضلوع، ويا هيج تاجات مع سجاد المدريدي وحسن الكتالوني و16 اخرون يبدون يغيرون اساميهم. هذا اللي يسمي نفسه عريف علوش ابو كفشه، وذاك اللي يسمي نفسه ضابط حمود المدريدي. راح تصير طبيعية كلش، ويظلون ينزلون صور سلف الحبايب او سلف الضلوع بعد التمرين، #اوف تعب. بس تخيلوا وياي، تخيل تخيل المايعين يصيرون بالجيش. الو داعش، انتو حقيرين. الو داعش، انتو سويتوا تفجير في الكاظمية؟ لو مال الاعظمية همينة. انتو حقيرين. تدرون انا والفرقة مالتي شو راح نسوي؟ راح نحقد عليكم، نكرهكم. ولي مو بس المايعين، تخيلوا وياي الموديل يصيرون بالجيش، لابس لك ملابس العسكرية، حاط السلاح هنا، لو مسدس لون الصخمس، وهاي النظرة الهيجي، ويكتب فوق ظل باوع صفح، والكعبة شبع قضين. الجندي قاعد للتدريب الساعة بال4 الفجر، يصيح عليهم الضابط وهو يقول له: دقيقة سيدي، بس دا اسوي شعري. في حينها سوف يأتيك البسطال طائر من مكان غير معلوم، سوف يشقشق تفاصيل وجهك. اما البنات، حبيبي بالعسكرية على عنادك، حبيبي ما راح وقاعد يمي، حبيبي احسن من حبيبك، على الاقل يقاتل، يا رب يموت، قبر لفك. نلتقيكم في مقطع قادم، احتمال اصوره مالي بالجبهة.